في كتير ناس بتسألني شو الفرق بين خلطات الشيف أحمد وخلطات السوق. جواب بسيط، فرق الجودة، فرق النكهة، وفرق الاتقان، لأني أنا اللي بحضرهم. ناس كتير جربوها وعلقوا ورجعوا جربوها مرة تانية وقالوا هي النكهة اللي كنا ناطرينها. رح أقول لك شيء، إذا كنت من الناس اللي بتفكر إنه كل البهارات مثل بعضها، فيمكن لازم تدوق شيء يغير فكرتك من الأساس. أنا ما عم بيعك بهارات، أنا عم بعطيك نكهة بيتك اللي بتضل معك من أول طبخة، لأنه الخلطة مش من السوق، الخلطة من شيف مجربة ومشهورة ومعمولة بحب. في ناس بتركز على السعر، وأنا عامل عروضات بتخلي السعر ما بقى مشكلة. وفي ناس بدها نكهة ما بتنتسى، وهيك خلطاتي. جرب نوع واحد ما رح ترجع تدور على غيرهم. خلطات الشيف أحمد طعم فيها مش تقليد، طعم فيها أصلي. اطلبون هلأ، واصلين لعندكم إلى جميع الأراضي اللبنانية.